اللي جبناه اليوم député كبير، قلق بزاف، يهضر بزاف، سليمان سعداوي نحبوه. ايوا سيدي يعطيك الصحة. ولكن اليوم نحطوه عندكم نقابلوه si نشوفوا le fond ديالو. مشاهدينا الكرام اهلا بكم. نقاش على المباشر يستضيف اليوم شخصية مثيرة للجدل، يطرح الكثير من الأسئلة، لا يعرف له لون سياسي. اليوم معنا النائب البرلماني عن حزب جبهة التحرير الوطني السيد سليمان سعداوي. أهلا بك سيدي. أهلا. يقال أن سليمان سعداوي يعني لم يفصل في لونه السياسي، مرة يكون في المعارضة ومرة يكون في الموالاة، مرة بلال دخل دخلة واعرة باه يلعب على ال moral تاع سعداوي، يا درا راح يقدر يقلقو ولا لا؟ لا الفترة اللي قضاها في البرلمان علاش حتى الآن مازال ما تبتش لون سياسي له؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مانيش عارف التسميات أولا منين جبتها أنت. أنت لو خليتني فيما نهضر في السياسة ندافع على روحي. لا هذا اسماء هذا إيه دركا أنا ما كنتش نتسنى تخرج هذه الخرجات اللي داري كيما راه. قال ودي حنا رانا نشوفوك تهضر مع المعارضة وتهضر للموالاة. نهضر للمعارضه نقول لهم موضوعنا هذا سي سليمان اليوم، هذه كانت مقدمه، هذه كانت مقدمه، ولكن الاف من الجزائريين والمشاهدين يشاهدون. انت كي راك كي دير المقدمة كصحفي راك تعطي للناس autoroute عليها يبنوا تصوراتهم. راني نقول faux، راني نقول لك التقديم اللي درته faux، ما يصلحش. انا راجل، انا بنادم député جاي عن من منطقة vota عليا شعبها زين ولا شيء، vota عليا شعبها، راني نناقش في المعارضة والموالاه. سعداوي بدا يطلع له الغاز وبلال راهو يزيد له في الضغط. انت نقول فيك كلام نقول لك اودي انت سميتك اسد السياسة. يا ودي لا تسميش اسد السياسة، خلي الامور تسمي روحها. تقبل انت نقول لك اي تسميه في الصحافة؟ تقبل انت نقول لك درك انا نولي انا اللي نسالك؟ معليش ندخلوا في موضوعنا. ادخل في لا بصح انا راني نقول لك خصني ندافع على روحي، الا كان انا ما نقدرش ندافع على روحي نمشي نروح لدارنا. قول لي يا ودي حنا شفناك باللي انت ما عندكش couleur politique، تنتمي للجبهه، مرة ودي خطره تعارض المعارضة. وليت الكلام يا ولا بصح انت ما ديرش المقدمة اللي فيها سميوات، فيها توصيف، خليك من التوصيف. الان انا سميتك اسد السياسة، ان شاء الله تخرج عليك نكملوا بها الحديث. يا ودي خلينا من هذه سموها الشيت، هذا كنت راك باغي ترغب فيا باش نقول اسد السياسة، سميني كما انا. قال يا ودي خبرنا هذه المواقف راها تتارجح بين خطره تنقد المعارضة، خطره كذاش سمعت، هنا نجاوبك فيها. بصح باش الشعب يتصور عليا قال ودي راه قال له في البلاطو هذاك تاع الصحافة تاع قال له كذا ويقعدوا عديان الله يبنسروا بها. يا ودي بصح انت انا ما كنتش النقاش ديالنا، لا النقاش انت normal وتعرف واش راك تحط، راك تهضر مع بنادم chair en os عنده احساس برلماني جايب عن شعب، حط لي الاسئلة normal. قال يا ودي واش راك فتوى راك تقول هذا الكلام وراك تقول هذا الكلام وجاوب. سي سليمان المخرج يقول نروحوا الفاصل الصغير ونعاودوا. مشاهدينا الكرام نذهب الى فاصل صغير ثم نعود. هو برلماني ورجل أعمال نشاطه مشبوه في ولاية الجنوب، عشقه للشكارة وحبه للسلطة وحلمه بالاستوزار جعله يبيع كل شيء. له شركات في 3 ولايات، تبازا، تيارت وبشار. يدعي أمام أبناء بلدته أنه فقير، غير أنه اشترى عقارات في سلطنة عمان. يقطن حاليا بفيلا فخمة في منطقة الشراقة بالعاصمة رفقة زوجته الثالثة الجامعية. إنه النائب عن الأفلان سليمان سعداوي. مشاهدينا الكرام نعود بعد هذا التقرير. الآن معنا السيد سليمان سعداوي نائب عن حزب جبهة التحرير الوطني يجيب ربما. إيه سخن اللعب وسعداوي باين راح يقلبها. شنو هذا؟ بالك باللي واش راكم في الدنيا ولا في الآخرة؟ واش هذه تيبازا والالمان والطاليان والعقارات؟ الان معنا سي سليمان، تفضل سي سليمان، لك كل المجال باش تجاوب على هذه الاتهامات، ربما مانيش عارف اذا كاين امور تلفقت لك في هذا ال VTR. هذا normal ويمشي للحبس، هذا اللي راه يدير هذا الشيء، هذا اللي عباد الله يجرمها، هذا واش عارف اللي كان رب ولا والو، هذا اللي باغي يوري الشيء. سبحان الله وبحمده. اخويا يا خويا باغي يهبلونا. كاين بشر في الصحافة اللي يقول الكلام ذا. يطلق يجني على عباد الله. يا سي سليمان، يا ودي والله ما نستعرف بك يا ودي. شوف، اقسم بالذي لا اله الا هو، لا هذا منكر، هذا البشر كل يدخل الحباس. سي سليمان، الى كل واحد عنده العقارات في تيبازا. وين نعرف انا تيبازا هذه؟ انا وين نعرف دبي؟ شكون اللي راه يقول الكلام هذا؟ سي سليمان، اقرا معنا العاجل الرئيس، بيان رئاسة الجمهوريه، انتخابات تشريعية مسبقة خلال اشهر. الرئيس بوتفليقه قرر حل البرلمان بغرفتيه، وقرار الحل جاء بعد تعديل الدستور. بيان رئاسة الجمهورية، الانتخابات التشريعية المسبقة خلال أشهر. أنت مقبل السي سليمان قلت لي بلي ما نتوقعش أنه رئيس الجمهورية يحدث أي تغيير حكومي وإلا أي تغييرات. الآن يشار لي في الاستوديو أنه التغيير تم قبل ذهاب رئيس الجمهورية إلى جنيف. اليوم واش يقولنا سي سليمان البرلمان وراك غادرته؟ اليوم نتكلموا على سي سليمان كمحلل سياسي ولا كخبير. يا بلال يا بلال يا بلال، انا نتاسف لانك اليوم كي ندير نهضر على رئيس الجمهورية وانا تفاجات بحاجة مانيش عارف منين. على بالك الشعب غادي يدوخ يقول اودي البشر ذا اللي كان يقول لنا باللي الفقراء وكذا هو راه عندها البلاد. هذه حقيقة، هذه حقيقة سي سليمان، راك حابنا نخبيو يا سي سليمان. تعرفني بلي انا نحبك وتعرف على هذه الحقيقة انه انت عندك شركات. والله العلي العظيم انت تدخل جهنم، اقسم بالذي لا اله الا هو انت تدخل جهنم انت، والله انت تدخل الجهنم، والله الا انت مبشر بالفساد، والله انت تدخل جهنم. انت يا سي سليمان، تعرف شاك تقول، تعرف شاك تقول، تعرف شاك تقول. على بالك تدي روحك اللي عارف. اتهامات كيما هذه المباشرة، راني نقول بالعام يتحرك، راني نقول لك بالعكس، راني نتهمك على المباشر، اقسم بالذي لا اله الا هو. لا انت يا شوف، لا روح ارفع عليا دعوه قضائية، انت يا شوهتوني. التحقيق القضائي سي سليمان، كلامك كان على المباشر والمصدر القضائي الان النائب العام يقرر فتح تحقيق قضائي في قضية البرلمانيين الفاسدين. خلينا نقولها اليوم على المباشر، لا قولها عليا انا، ماشي البرلمانيين الفاسدين. يشار لي الان أن النائب سليمان سعداوي ضمن القائمة. هذا الان الكلام. اسمع، هم الكاميرات قدامك. خلاص راني سمعتك. اقرا العاجل، راني سمعتك. انا راني نقول لك والله ما نستعرف بيك، والله ما تكون عندي ولد مؤسسة ما تدفعش عليا دعوه قضائية. وانا ما نرفعش النائب العام وحرك دعوه قضائية. انا نقول لك باللي قول لي اللي دار التقرير، والله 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 نرفع عليه دعوه قضائية. تشهيرك اللي دار التقرير معاك بلال كباش، قرا التقرير بلال كباش. انت هو انا اللي درت. اذا والله نرفع عليك دعوه قضائية. راني حلفت لك بالله. النائب العام. انا نرفع عليك دعوه قضائية. انا والله العلي العظيم نرفع عليك دعوه قضائية. سعداوي راه يهدد، ربي يسلكها على خير. الشعب الجزائري كنت تسمعوني يا الشعب، شوفوا اذا لقيتوا عندي الشركات خرجوني في ساحة عموميه وحرقوني. والله نضرب على روحي. هذه صحافة. نروحوا الفاصل. هذه ما تروح لا صحة لا فاصل لا والو. خلينا نروحوا الفاصل. خليني ندافع على روحي سبحان الله وبحمده. انا نعرف تيبازا، وين نعرف تيبازا؟ نعرف دبي انا. يلا خرجونا في الشارع، يلا الصحفيين نتوما، يلا درك نخرج انا وياكم في الشارع وجيبوا اللي تبغوا ياك، ويلا نهودوا للنعامه ووروني هذا القضاء اللي قال لكم انا عندي الشركات. كاين مكالمة سي سليمان سعداوي، خلينا نجريو المكالمة، ربما من يشار من مجلس قضاء العاصمة ولا من المكالمة. تفضل. الو الو، الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، تفضلي اختي. معك سهام العاصمة. اهلا سهام، واش راكي لاباس؟ راكي تتابعي فينا على المباشر. نشكركم بزاف على هذه الالتفاته وهذا النقاش المباشر. لا لا، هذا لا شكر على واجب. وهذا نعم، خاطر دوكا كي شعلت التلفاز واش السيد هذا لا قدامك؟ نعم الاخت سهام، احنا نجيبوا هاد النواب ونجيبوا هاد المسؤولين نحطوهم امام الشعب الجزائري، لانه ربما ما يثار حولهم او ما يقع داخل غرفة البرلمان ولا يخدعوا الناس بفقرهم او هذا الشيء. نعم، احنا نجيبهم. تفضلي الاخت سهام، تفضلي. نعم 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 الاخت سهام، نعم الاخت سهام، نعم الاخت سهام. حبيت نهضر على المباشر مع السيد اللي قدامك. تفضلي تفضلي تفضلي. نعم يا سي سعداوي. عقلتني ولا ما عقلتنيش؟ لا ما عقلتنيش، راك sûr؟ تعميني ندخل في خيط تاع التليفون باش نعرفك. راكي على المباشر ويقعد على المباشر، ونطلب من المخرج ما يخرج لا فاصل ولا يصير انقطاع. ما كان لا فاصل ولا محزن. تفضلي تفضلي. ما تقطعش الهضرة سي سليمان، الله يخليك. علاش راك تقطع في الهضرة؟ قولي واش راكي كاين؟ واش تسوى سعداوي؟ واش تسوى؟ واش تسوى؟ تفضل. ما عطيتنيش. انا هي اللي برميت لي الدار. اسكت اسكت، الله اكبر، رانا في داعش هنا. ايه اسمعي. لا خليني الاخ قلت لي ما نقطعكش، خليني نكمل الهضرة ديالي، خليني باش الناس كامل يعرفوا هذا الشخص هذا واش يسوى. ربي يجعل الخير، راهي دخلت فيها ميمي. باش يرد. شوفي يا السمعي. لا لا لا، لكن انا نقول لك كيف الليستة تاع جهنم، النائب العام راه السمعي سمعي، الليستة تاع جهنم فيها انت، يا فيها انت يا بعدا. انا هي ميمي. شتا هي هذه؟ وعلاش وجهك صفار؟ السمعي انت بعدا من حطب جهنم، وهذا بلال اللي معايا من حطب جهنم. هادو راني نقول لكم غير حاجة سهلة، هاني نتحداكم هذا البارون واسكتي علينا. سهام سهام ميمي ميمي هكذا ميمي ميمي، هو يعرفك بميمي، معليش خليه يروح. اودي والله ميمي، احنا كاملين ميمي هاد السماوات. اسمعي اسمعي، انت والله انت تدخلي لجهنم، راني والله نحلف فيكم، وراني نقول لك، راني نقول للنائب العام تاع هل صكوك الجنة راهي عندك؟ النائب العام تاع الجزائر العاصمة. هذه وليه راهي تبكي، هذه وليه راهي تبكي، هذه تضاف اللي عندك ضحية واحدة اخرى، عندك ضحية الاخت ميمي، الاخت سهام، النائب العام راه يسمع فيك الان على المباشر. ميمي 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 وميمياتها الغشرة في الزنق يتلاوح ميمي. اويل تبان يا ميمي انتي. الاخت سهام، الاخت سهام، الحقيقة راح تبان اليوم ولا غدوه امام الله. واش هذه حس وهذه حصة ولا جنازه؟ سما انا وليت المجرم، انا السعداوي سليمان الفاسد، سليمان انا اللي راني نكذب على الشعب. سي سليمان، انا في حياتي ما بكيت في بلاطو ولا، لكن لما تلحق الجرائم ديالك لهذه الدرجة خلينا نقولوا بلي خلاص باسطه منكم، انت خلاص باسطه بالطليانيه. هي كملنا معاكم، شبعنا منكم، باسطه بالتصرفات ديالكم، هذا الخديعات ديالكم. هذا الراجل اللي راه يهضر قولوا لنا كي داير طلع في هذه الصحافة تاع النهار. هذا قول بعباد الله، هذا بشر حفز فوقه باش طلع ذا، ولا هو البارون تاع النهار. لا يا سيدي، هذا اتهام، هذا اتهام خطير، هذا اتهام خطير. ايوه روح للفصل، لا لا السعداوي، لا لا السعداوي يجوز اتهام السعداوي اللي يعرف كيف بازار دبي، وليت انا امير، وليت انا من السعودية. انا اليوم انا مفتخر اني كشفتك، وان الحقيقة وجعاتك، رجعت تتهم فيا اني بارون واني طلعت بطريقة غير مباشرة. لكن نقول لك حاجة، انا نضم صوتي سيدي ربي عجل بيوم القيامة. انا نضم صوتي لسهام ونقول لك وكيلك ربي ثاني الكلام. هذه سهام ولا ميمي؟ سهام انت تعرفها بميمي، وانت على بالك علاش تعرفها بميمي. شوف نكونوا انسانيين معك سي سليمان، شرب شوية. انسانيه رانا معنا طالبوا الصداقة انا وانت قاعد البلاطو هذا وعجبك التصوير والميكرويات وقاعد تيري في عباد الله، انا في باطل الله. علاش حنا ما نهضروش على الصحفيين؟ جميع واحد فسد في هذه البلاد، جميع واحد حقر في هذه البلاد راح يكون قدامنا في هذه المحكمة. هيا يلا المباشر، هيا استناك ولد المرة، استناك ولد المرة. سعداوي راه فقد الحصانة وراه نشف له ريكو. الحصانة برلمانية تقدر تحصنك. اسمع، اوه خليني نقول لك حاجة انت ما تعرفهاش. انا مولا 18 عام نقود المظاهرات في الجامعات في الثمانينات بلا حصانه. كيفاش وليت في الافلان يا سي ما كانش لا فلان، كنت في الحصانة، ما كان لا فلان لا والو. مولا 18 عام انا في الجامعة. بارون هو انت، مول المشاكل هو انت. وهاد الاذاعة، هاد الاذاعة راك دايرها باش تبهدل عباد الله في باطل الله. واحد كيما انا والله العالي العظيم ما تقدوري، والله العالي العظيم ما تقدوري، والله ما تقدو. شوف، وإذا كاين قضاء في الدولة هذه راني نتحدى النائب العام. باغي تهبلني، باغي تهبلني. كي كنت في الحصانة كنت تعرف قادر على المعرفة ديالك، قادر على الكتاب، لكن الان يا سي سعداوي انا خليني نقول لك سي سليمان ما طلعونا في الجبل. اسمع، هذه ميمي هذه وبنت الحاج، انت وين نعرف عمارك انا؟ وين نعرفك يا سي؟ شوف يا سي سعداوي، نقول لك علاش. سي سعداوي، سي سعداوي، خليني نقول لك سي سعداوي، خليني اذا راك خايف من العائلة ديالك، انا نقول لك برك خلي كلش لربي سبحانه. ما عندك حتى ما عندك امور اللي تقدر تسوي بها الوضعية. تسمى نعطيك الرشوة باش تسكت ولا والو؟ ما تعطيلهاش رشوة. لا انت هو ويا تزوج بها، تزوج بها، والله اعلم. النائب العام راه اصدر الان بيان في القضية. اقرا العاجل سي سعد. اقرا العاجل. اسمع، اقرا الصحافي، اقرا العاجل، اقرا العاجل الامام تاع الجامع. معليش اضرب لي قشه. اعطيك مني، اقرا العاجل سي سعداوي. هادو هما نوابنا سيدنا الكرام. يا ديني هاو سكي يا ديني بحال واش هاد المشاكل اللي كنت جيبوا لنا ميمي. سيدي علاش قادرين نتوما؟ كل هاد القيامة قايمة والكاميرات على باش ديروا لنا هاد الحية ولا؟ هذه في يوميني هذه وكاع حنايا وتعرفنا ويخلي دار. جيبوا لنا ميمي الله يخليك المخرج، جاتك ميمي ولا لا؟ وتعرفي وين هذه الدار؟ انا بنت عمي، انا وزير السكن. سيدي علاش قادر ثاني تبارك الله. وانا نقول باللي الراجل هذا راه باغي يدير حصة ودنيا ثاني مشارك المخرج. واش تنقول لكم، راني عاد نجبد السوف. صحة رمضانكم. جات راقية وداخل فيها السياسة ورئيس الجمهورية والبرلمان والعدالة. باش نظن باللي مقلب سيدي باز الناس علاش قادر هذا سيدي. هذا سيدي، هذا بلال، هذا بارون، هذا قال لك عندي يا سيدي دبي وفي تيبازا. يا ودي تيبازا كاع ما نمشي لها. حصل وهذه ميمي وفي صحة صيامكم وصحة فطوركم. هذه ماشي راكم حكمتوني، راكم هبلتونا. ايه يا سي سعداوي، حنا نحبوك وعلى هادي حبينا نقلقوك، رانا حكمناك. درك تصور عندك القلب تاع التصوار. سي سليمان درنا فيها العجب، مازال واحد اخرين، تابعونا.